شكرا يا حاج. يا استاذ، المحفظه يا بين نسيتها. شكرا يا حاج. بابا انا عايز فلوس. هو ده ابنك يا حاج؟ ده ابني يا استاذ. ربنا يخلي يا حاج، وشكرا على امانتك والله. المحافظه فيها كل فلوسي وفيها ورق مهم جدا. اتفضل يا حاج، دي عشانك. ايه ده يا ابني؟ دي حاجه بسيطه يا حاج عشان امانتك، وانت كانت قدامك الحاجه وما طمعتش فيها. ايه اللي بتعمله ده يا ابني؟ هو انا هاخد جزاء الصدق والامانه؟ انا بعمل ده لوجه الله ومش منتظر اي حاجه من حد. ماشي يا حاج، شكرا جدا والله، عن اذنك. يلا يا بابا هات الفلوس عايز امشي. حاضر يا ابني. ايه ده؟ هعمل ايه بدول انا؟ مالهم يا ابني؟ دول ما كملوش 200 جنيه، دول مش هيجيبوا حق نص القميص. يا حبيبي، ما أنا لسه امبارح مديك كل الفلوس اللي معايا عشان تجيب اللي انت عايزه. هجيب لك تاني منين؟ انا مالي تجيب ولا ما تجيبش؟ طالما مش قادر بتدخلني جامعه ليه؟ وامال عايزني ابقى اقل من صحابي؟ يا ابني انا علمتك ودخلتك الجامعه عشان حياتك تبقى احسن مني وما تشوفش اللي انا شفته. ما انا لازم انا البس حلو، ما كل اللي معاه بيلبسوا احسن مني 1000 مره، وانا ما حلتش غير قميصين ببدل فيهم طول السنه. وحتى السكوتر اللي انا بقول لك هات اروح بيه الجامعه مش عايز تجيبهولي. انت مخلفني ليه يا عم ودخلتني الجامعه دي ليه؟ اللي بقدر عليه يا ابني. ده حتى مصاريف الجامعه متاخر فيها. انت مخلفني ليه يا عم؟ ولا بتدخلونا جامعات ليه؟ انت عايز مني ايه اصلا؟ يا ابني، هو انت مفكر ان انا بكسب الفلوس بالسهل؟ اكيد يعني بتكسب. اقعد وقت اكتر من كده وهتكسب اكتر، واعمل